اليوم حاير شو اسوي، مصيبة بالعراق، علي المصايب تاخذ افكارها مني. بسيطة. اخ يا يابا، كبرنا كبرنا. عمو. ها عمو. عمو تعال دق الجاج، هذا بيتنا ما نروحه. تدلل عمو تدلل، اسطيني ايدك. يا الله يا الله. تدلل عمو. وين هالراح؟ لكن نهبنا، وين راح؟ لو بس راح يطلعون شقلهم والله حيرة. صباح الخير حجي. صباح النور. هلا يمه. يمه اذا جاء على مساعدة فما عندنا، الله ينطيك. لا يمه فهمتنا غلط، اوقفي. ها يمه. ابنكم الصغير قال لي دق لي الجرس ودقيت له الجرس. يمه انت وين دق الجرس؟ على كيفك. وضوى علي راح طفر. يمه احنا ما عندنا طفل، احنا اصغرنا عمره 50 سنة. لك تورطت حجية، وداعتك وداعت هاي النظارات الحلوة. ابنكم قال لي ما لوح الجرس دق لي اياه ودقيت الجرس. يعني جاينا من الصبح وجاي صدق من تقول لي مناظر حلوة. شنو هاي؟ حجية مو وصلت. يا عالم يا ناس. بس اوقفي. ايش عندك جاي لبيتنا؟ لا حتى ما يقدر اركض، رجلي قامت ما تعيني. ايش عندك جاي لبيتنا؟ اعترف. حجية ابنكم الصغير. وين ابننا؟ راح طفر، قال لي دق الجرس وطفر. يما جريدي هو طفر شني؟ حجية وداعت هاي نظاراتك الحلوة. يما شافني حلوة. حجية. وجاي يصدمني. يا شفتك حلوة، انت غير جماعتك من الفتحة السابعة، غير شابعين مي وارد، جاي اقول لك ابنكم الصغير، الصغير. ما عندنا صغير، عندنا كبير. شو هذا مين جاني؟ قال لي دق الجرس ودقيت الجرس. انت جاي تبوقنا لو جاي تصدمني؟ لان شفتني حلوة وجميلة. عم خلينا ابوكم ولا صدمك، انت غير كبير عجوز. يما يا عجوز. آه. يا هو شوف لنا واحد بالشارع، هذا ما اقدر له. عم هذا خلي اليوم. اروح انا، خلي اروح. وين تروح اليوم؟ وين تروح؟ هو هذا يسوي زين، خرب حظه. اي والله. والله البارحة تعاركت ويا لو هاي. الله يسلمك دايم تسلم. يما لا انت سمين، انت ابو الاسود. شكو؟ يما تعاركت لي هذا يما. يا مالي خلق المصايب، عارفه ايش تعرفيني بروحي. يما شنو هذا؟ يما مو انا بقد امك. يما حجية. يما مو محضرت لك معون باكر اذا تكتله. صديق؟ No, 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 no. والله تعال. والله تعال. راح ياكلونك اليوم، اسوي باكر. تعال. ايش بيك ويا من الصبح؟ صارت امك من 20. اي. قتلوا لي اياه، قتلوا لي اياه. يلا. اخ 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 صباحي مدري راسي مدري قلبي. يا اخي يا هذا اللي يسوي زين. الله يساعدك. ها شو تريد؟ عمو هذا بيتنا ما دقينا الجرس. منا على ابو الجرس يا ابو الدزك علي. اخ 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 اوقف لي، اوقف لي اليوم ولا فلشك تفلش، اوقف لي. يما وجاي يصدقني. يما انا شافني حلوة. شو تعال شوف وش يقول صدقني، يقول لك شو صدقني غير شوفك. يلا جاي. زاويته حلوة.